الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع، ولا كصنعه صنع صانع، وهو الجواد الواسع. فطر أجناس البدائع وأتقنا بحكمته الصنائع، لا تخفى عليه الضلائع ولا تضيع عنده الودائع. جازي كل صانع ورايش كل قانع، وراحم كل ضارع، ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع، وهو للدعوات سامع وللكربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع. فلا إله غيره ولا شيء يعدله، وليس كمثله شيء، وهو السميع البصير اللطيف الخبير، وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك، مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي. ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا، وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب، آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين، فلم أزل ضاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية. لم تخرجني لرأفتك لي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكون الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك، لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني، ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وسوابغ نعمك. فابتدعت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد. لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري، ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا طاما سبيا، وحفظتني في المهد طفلا صبيا، ورزقتني من الغذاء لبنا مريا، وعطفت علي قلوب الحواضن، وكفلتني الأمهات الرواحم، وكلأتني من طوارق الجان، وسلمتني من الزيادة والنقصان. فتعاليت يا رحيم يا رحمن، حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابق الإنعام، وربيتني زايدا في كل عام،
ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك. ثم إذ خلقتني من خير الثرى لم ترض لي يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياح بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك. فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني. كل ذلك إكمال لأنعمك علي وإحسانك إلي. فسبحانك سبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد تقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك. فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أي عطاياك أقوم بها شكرا وهي يا ربي أكثر من أن يحصيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون. ثم ما صرفت ودرأت عني اللهم من الضر والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء. وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عظمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلائق مجاري نور بصري وأسارير صفحة جبيني وخرق مصارب نفسي وخباريف مارن عرنيني ومصارب سماخ سمعي وما ضمت وأطبقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرس حنك فمي وفكي ومنابت أطرافي ومصاغ مطعمي ومشربي وحمالة أم رأسي وبلوع فارغ حبائل عنقي وما اشتمل عليه طامور صدري وحمائل حبل وتيني ونياط حجاب قلبي وأفلاذ حواشي كبدي وما حوتها شراطيف أضلاعي
وسكوني وحركات ركوعي وسجودي. هل لو حاولت واجتهدت صامد الأعصار والأحقاب لو عمرتها أن أؤدي شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا. أجل ولو عرفت أنا والعادون من أمامك أن نحصي مدى إنعامك صالفه وآنفه ما حصرناه عددا ولا أحصيناه أمدا. هيهات أنى ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق كتابك اللهم وإنباؤك وبلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك. غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاعتي ومسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في ملكه فيضاده فيما ابتدع ولا ولي من الذل فيرفضه فيما صنع. فسبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا. سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين. وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك وأسعدني بتقواك ولا تشغلني بمعصيتك واخر لي في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا أحب تعجيل ما أخذ ولا تأخير ما عجل. اللهم اجعل غنايا في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني ومتعني بجوارحي واجعل سمعي وبصري الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وأرني فيه داري ومآربي وأغر بذلك عني. اللهم اكشف كرب
واخسأ شيطاني وفك